جدري الحمام. احذر من جدري الحمام، بيهدد القطيع. الناس اللي هي بتشتكي من الجدري يا جماعة، الجدري مرض فيروسي يا جماعة، بيتنقل عن خلال الحشرات او الناموس، وخاصة الناموس. كلنا بنشتكي من الناموس عشان هو اول ما بيلدع الزغلول فبتأثر بيه، عشان هو مناعته ضعيفة وجلده ايه رقيق، ما بيجيش للكبار الا غير في الايه في الضنين قوي. فانت تعمل ايه يا غالي؟ حبينا قبل ما ننوع العلاج يا جماعه، يا ريت تحط لنا اللايك الجميل بايدك الجميله، وتعمل لنا المتابعه، وجزاك الله كل خير جزاء. ولو قدرت تشير الفيديو للغير، وجزاك الله كل خير على بركه الله. اول حاجه تعزل الزغاليل اللي عندك تماما من اللي هي المصابه في حته يكون فيها شمس وتهويه، وتديهم رافع مناعه زي الايمولانت البشري، او ممكن تدي اي رافع مناعه زي التوم، مفيش مشاكل، تحطه في الخلطه بتاعه الاكل او الميه، ما تدوش مباشر عشان ما يكويش معده الزغلول، انت عارف ان الزغلول ضعيف. وتدي رافع مناعه مثلا الصبح، واخر النهار تدي حاجه اسمها زيفوراكس مضاد فيروسات. واي حبايه تلاقيها ممكن ان انت تسيبها تنشف لوحدها، يا تديها مسه زرقاء، يا اما بتادين، يا اما اي حاجه بتاعت جروح ان هي تنشف مكان الحبايه او الجرح. واهم حاجه ما تخشش المكان بنفس الحذاء لا مؤاخذه اللي انت لابسه المكان، وتنظف المكان تنظيفه كبير، يعني تنظيفه كويسه جدا. وترش المكان، تعقمه باي يود بيطري، فيركون اس، ممكن بداتول جميل جدا وفعال. ده علاج الجدري لو انت مش عايز الجدري يجي عندك. وتقفل بشبك ضيق زي شبك الناموس كده، وتسيب التهويه شغاله عادي، عشان الحمام عايز تهويه جيده عشان الجو حر. ولو وصلت لغايه هنا تبقى من الابطال، وحط لنا اللايك الجميل، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.